السلام عليكم وأتمنى أنكم بخير وعلى خير and welcome back to my channel English with Youssef. درس اليوم إن شاء الله سيكون له علاقة بالقراءة في اللغة الإنجليزية. فإذا كنتم تشاهدون هذه القناة لأول مرة فأنا أقوم مرة في الأسبوع باختيار جملة بالشكل عشوائي وقراءتها بشكل مفصل، بحيث أقوم بشرح معنى كل كلمة مع الطريقة الصحيحة لنطقها. والغاية من هذا الدرس هو تحسين مستواكم خاصة في الفوكابولاري، بحيث أعتبره أول شيء يجب عليكم التركيز فيه إذا أردتم تحسين مستواكم وتكلم هذه اللغة بكل طلاقة وبسهولة أكثر. Okay everyone, let's begin. هذه هي الجملة التي قمت باختيارها اليوم، فكالعادة سوف أقوم بقراءتها أولا وبعدها سوف أقوم بشرح معنى كل كلمة مع الطريقة الصحيحة لنطقها. When adversity strikes, you're going to need help. If you have created a wise team, selected them well, and treated them right, they can save you when things get tough and complicated. الآن سوف نقوم بقراءة أول جملة. فلدينا when adversity strikes. when بمعنى عندما، H هنا لن تنطق لأنه حرف صامت، فنقول when بمعنى عند. adversity، فهنا لاحظوا كيفية نطق هذه الكلمة، قلت adversity وليس adversity، فهنا T سوف تصبح D. هذا ما يسمى في اللغة الإنجليزية بالفلاب T. فالفلاب T بمعنى إذا جاءت T بين two vowels فهي تنطق على الشكل D. فهنا لدينا vowel وأيضا Y سوف تصبح vowel، ففي هذه الحالة T سوف تكون بين two vowels، لذلك سوف تنطق على الشكل D. فنقول adversity. معنى كلمة adversity هي المحنة أو الصعوبة أو المشقة. ثم بعدها لدينا strikes، فالفعل هو strike ومعنى الفعل strike هو هاجم، فلدينا strikes، فنقوم بإضافة S لأننا نتكلم عن present simple. معنى هذه الجملة when adversity strikes بمعنى عندما تواجهك محنة أو صعوبة أو مشكل. بعدها لدينا you're going to need help. فلدينا you're going، فالفعل هو go بمعنى ذهب، فعندما نقول you're going باللغة العربية تعني سوف. فمثلا سأعطيكم مثال I'm going to play بمعنى سوف أذهب للعب. I'm going to eat بمعنى سوف أقوم أو أذهب للأكل. I'm going to sleep بمعنى سوف أذهب للنوم. you're going بإمكانكم استعمالها على أساس سوف. to need معنى الفعل to need هو تحتاج. to need. بعدها لدينا help هي المساعدة، هذا اسم ويعني المساعدة. فلدينا you're going to need help بمعنى سوف تحتاج إلى المساعدة. بعدها لدينا if you have created a wise team. فلدينا if بمعنى إذا، فهي أداة شرط، نقول إذا باللغة العربية إذا قمت. if you have created، فهنا لدينا الفعل create في present perfect، فهذا هو الفعل create. فمعنى الفعل create هو صنع أو خلق أو قام بالشيء معين create. فلدينا if you have created. لاحظوا كيفية نطق هذه الكلمة، قلت created وليس created، فهنا أيضا T سوف تنطق على الشكل flap T على الشكل D لأنها تأتي بين two vowels. فبالنسبة للفلاب T فقد قمت بشرحها بشكل مفصل في أحد الدروس السابقة، سوف أترك لكم الرابط أسفل هذا الفيديو. فهنا لدينا if you have created a wise team. فهنا كلمة team نقصد بها الموظفين أو الأشخاص الذين يشتغلون في الشركة. فعندما نقول if you have created a wise team بمعنى إذا قمت بتكوين فريق مؤهل من الموظفين وأشخاص لديهم خبرة في شركتك. بعدها لدينا selected them
well. selected them well. الفعل select يعني اختار. selected them تعود على الموظفين بمعنى قمت باختيارهم well. فمعنى كلمة well بمعنى شيء جيد. فمثلا سأعطيكم مثال. إذا قمت بسؤالك how are you doing يمكنك القول I'm doing well بمعنى أنا أقوم بشكل جيد أو أنا بخير well. فهنا نريد القول selected them well بمعنى قمت باختيارهم بشكل جيد. بعدها لدينا and treated them right. and هو حرف جر ويعني باللغة العربية هو treated. فالفعل هو treat يعني عامل. فهنا نفس الشيء لدينا flap t أي أن t سوف تنطق على الشكل d مثل مثلا created. فهنا سوف أقول treated وليس treated. فهنا t تأتي بين two vowels فأقول treated them أيضا تعود على الموظفين فهو ضمير تعود عليهم right بمعنى بشكل صحيح. أيضا فيما يخص كيفية نطق th فهذا أمر قد قمت بالتكلم عنه في أحد الدروس السابقة فسوف أترك لكم الرابط لأنه شيء مهم جدا ويجب عليكم معرفته من أجل تفادي أخطاء غير ضرورية. فهنا لدينا and treated them right بمعنى إذا قمت بمعاملتهم بالشكل صحيح. إذا قمت باختيار موظفين جيدين وقمت أيضا بمعاملتهم باحترام وبتعامل حسن وجيد. بعدها لدينا they can save you when things get tough and complicated. فهنا لدينا they can save you. they تعود على الموظفين الجمع they هما they تستعمل بالنسبة للجمع الغائب they can save. فالفعل كان هو فعل مساعد والفعل كان يعني استطاع. فمثلا أستطيع مثلا مشاهدة التلفاز بمعنى I can watch TV. بعدها لدينا they can save. فمعنى الفعل save هو أنقذ. they can save you بمعنى بإمكانهم إنقاذك save you. they can save you when نفس الشيء when تعني عند فإيش هو حرف صامت ولن ينطق سوف نقول when things things هم الأشياء أو الوضعيات things سوف تنطق على الشكل Z things get tough. فلدينا they can save you when things get tough. فمعنى كلمة tough هو صعب. فلدينا they can save you when things get tough بمعنى أن الموظفين بإمكانهم أن يقوموا بإنقاذك عندما تكون الوضعيات صعبة tough. ففقط أريد تنبيه لشيء مهم جدا وهو فيما يخص كيفية نطق هاتين الكلمتين. فنقول get tough. فهنا سوف نقوم باستعمال ما يسمى باللينكين أو الربط بين الكلمات. فعوض قول get tough سوف أقوم بربط كلتا الكلمتين بالتي واحدة فسأقول get tough. اللينكين هو أيضا قمت بشرحه في أحد الدروس السابقة سوف أترك لكم الرابط أسفل الدرس لأنه سيساعدكم بشكل هائل على تحسين مستواكم والربط بين الكلمات بشكل سلس وسهل. and كما قلنا قبل هي حرف جر ويعني and complicated. معنى كلمة complicated هي معقد. نفس الشيء أيضا T سوف تنطق على الشكل D لأنها flap T وتأتي بين two vowels هم E و A. هذا النوع من الكلمات الذي ينتهي ب ED يسمى بالadjectives أو الصفات. وقد قمت أيضا بالتكلم عن كيفية نطق هذه الكلمات لأن لديهم طرق مختلفة في النطق سوف تجدون أيضا الرابط أسفل هذا الدرس. فقط أريد تنبيه لشيء مهم جدا هو أنه أنتم لستم مجبرون على نطق الفلاب تي بمعنى نطق تي على الشكل دي. فهذه American accent
فإذا قمتم مثلا بنطق هاتين الكلمتين على الشكل تي فنطقكم هو أيضا صحيح وسيكون على طريقة البريتش. فعوض قول مثلا adversity يمكنكم القول adversity. مثلا هنا يمكنكم القول أيضا created، وأيضا نفس الشيء هنا يمكنكم القول treated وليس treated أو complicated، فحسب رغبتكم. فإذا كنتم لا تريدون نطق التي على الشكل دي مثل American accent فهذا الشيء ليس ضروري وإجباري، فيمكنكم نطقها على الشكل تي ونطقكم سيكون صحيح. فقط أريد تنبيه لشيء مهم جدا، الأكسنت هي ليست مهمة جدا في اللغة الإنجليزية، لأن الهدف هو فقط التواصل والتكلم بطلاقة وبشكل مفهوم. أما موضوع الأكسنت يأتي فيما بعد. إذا أردتم تعلم كيفية التكلم بالأكسنت يمكنكم فعل هذا الأمر، ولكنه ليس إجباري وضروري بالنسبة لكم. الآن سوف أقوم بقراءة هذه الجملة بكاملها، وبعدها سوف أقوم بشرح معناها بشكل كلي. When adversity strikes, you're going to need help. If you have created a wise team, selected them well, and treated them right, they can save you when things get tough and complicated. فمعنى هذه الجملة هو أنه عندما تواجهك المحنة والصعوبات في شركتك سوف تكون بأمس الحاجة للمساعدة. لذلك إذا قمت بتكوين فريق من الموظفين مؤهل ولديه الخبرة وقمت باختيارهم بعناية وعاملتهم باحترام، فهم سوف يقومون بإنقاذك إذا ساءت أحوال شركتك وأصبحت جد معقدة. كان هذا هو درس اليوم. أتمنى أن هذه الشروحات كانت واضحة ومفيدة بالنسبة لكم. كالعادة إذا أعجبكم هذا الدرس لا تنسوا دعم القناة بالاشتراك مع تفعيل الجرس من أجل أن تصلكم جميع الدروس المقبلة. إذا كانت لديكم أسئلة أو ملاحظات يمكنكم دائما مشاركة معي في التعليق. أيضا في حالة عدم مشاهدة الدرس السابق بحيث تكلمت أنا أحسن قاموس مجاني يمكنكم استعماله من أجل تعلم اللغة الإنجليزية. فهذا الدرس سيتيح لكم تحميل قاموس مجاني، لكن فقط بالنسبة للأشخاص التي لديها هاتف من نوع آيفون. في الجهة المقابلة إذا كان لديكم هاتف من نوع آخر فلا داعي لمشاهدة هذا الدرس بحيث سيكون فقط مضيعة للوقت بالنسبة لكم. Anyways, thanks for watching this video وأراكم إن شاء الله يوم الأحد.